안녕하세요. أهلا وسهلا بكم في بودكاست ذا كي توك مع سمية. لو الكي دراما بالنسبة لكم مش مجرد مسلسلات بل عالم كامل بتعيشوا فيه وبتستمتعوا بتفاصيله، فانتوا في المكان الصح. ذا كي توك هو البودكاست اللي هشارككم فيه شغفي للكي دراما. هنتكلم عن المسلسلات القديمة والجديدة، الشخصيات والأحداث، وهنتعمق في تفاصيل التفاصيل. استعدوا الحلقات مليانة نقاشات وتحليلات عن كل اللي بيخلي الكي دراما مميزة. هاتوا مشروبكم المفضل ويلا بينا نبدأ حلقتنا. أهلا بيكم، إزيكم عاملين إيه يا جماعة؟ منورين الحلقة الثالثة من ذا كي توك معايا أنا سمية. حلقة النهاردة هي سيكول أو الجزء الثاني من كلامنا عن كراش لاندنج أون يو. الحلقة اللي فاتت كانت الجزء الأول، كانت نبذة عن القصة، الشخصيات، عناصر القوة الأساسية في المسلسل. والنهاردة هنكمل كلامنا، وعايزة أقول لكم أنا مش راضية تماما أو مش راضية 100% عن الحلقة اللي فاتت. ما أعرفش، حسيت إن أنا واخدة دور كده ناقد سينمائي وأنا أصلا بتكلم بعين المشاهد يعني العادي. فإن شاء الله الحلقة دي تكون مور فن ويعني مش جد قوي زي الحلقة اللي فاتت. حاجة كمان نسيت أقولها الحلقة اللي فاتت، وهي إن الحلقة هيكون فيها حرق للأحداث، فيفضل تكونوا شايفين المسلسل، أو لو انتوا لسه ما شفتوهوش استنوا شوفوه الأول وبعدين اسمعوا الحلقة. طيب نخش على طول في الموضوع، في أول فقرة معانا النهاردة، وهي الفقرة دي هتكلم عن مشاهدي المفضلة من المسلسل. وعايزة أقول لكم هم كتير جدا، لو هم 16 حلقة فأنا عندي 16 مشهد عجبني، وكل حلقة كان فيها حاجة حلوة من حيث المشاهد المؤثرة أو المميزة إخراجيا ودراميا. هحاول أختصرهم وهقول لكم بس توب 5 مفضلين بالنسبة لي، هشاركهم معاكم، وانتوا برضو قولوا لي لو انتوا متفقين معايا ولا عندكم حاجة تضيفوها، اكتبوا لي في التعليقات. طيب أول حاجة، يعني أول مشهد كان في أول المسلسل تقريبا التالتة الرابعة، كان المشهد مشهور جدا، هو مشهد الشمعة في السوق. المشهد ده ناس كتير عارفاه، وأول لما هقوله كده أكيد افتكرتوه، بس أنا هقول لكم بقى من منظوري أنا أو من رأيي أنا، المشهد ده أصلا مشهد الشمعة في السوق ده أصلا هو ليه كان جامد كده أو علق مع الناس كده، أو ليه أثره الدرامي تقيل كده. لأنه الحلقة اللي قبلها كانت يون سيري في الليلة اللي قبلها لما كانت في بيت كابتن ري وكانت لوحدها والليل دخل والكهرباء قطعت، سمعت حد جاي من بره وكانت خايفة، ما كانتش عارفة هو مين، ومسكت فازة كده تدافع بيها عن نفسها. ولما الشخص ده دخل اتضح ان هو كابتن ري، فاتخضت طبعا وانهارت. هو كان يعني جايب لها كيس فيه شامبو، حاجات تستخدمها، وكان جايب لها شمعة، لأن هي كانت قبل كده كانت منشنت موضوع إن هي بترتاح أو بتريلاكس لما بتنور شمعة، وإن هي مش لاقية أي حاجة أساسية في بيت كابتن ري والدنيا يعني إيه بايظة على الآخر. فكان جاي من السوق وجايب لها شوية يعني سكين كير على هير كير على شوية حاجات إيه تعوضها شوية إحساسها بالضياع والغربة في المكان. بس الشمعة لما ادالها الشمعة كانت مش معطرة، فانهارت أكتر وقعدت تعيط وتقول له بس الشمعة مش معطرة وأنا كنت عايزة شمعة معطرة، أنت مش فاهم أي حاجة، مش فاهم أنا بتكلم عن إيه. الموقف ده يا جماعة كان يعني تقريبا هو أول مشهد انهيار حقيقي ليون سيري من ساعة ما نزلت في كوريا الشمالية. إدراك مشاعرها وانهيار، طلعت بقى كل الخوف والارتباك والقلق اللي كان جواها في الموقف البسيط ده. دايما تحصل كده انه ايه، بتيجي القشه التي قسمت ظهر البعير، فهي كانت من ساعه ما وقعت وهي متماسكه بتحاول تهرب، بتحاول تلاقي حل، عماله تصبر نفسها. طب لما اروح بقى بحكي لهم انا هعتبر نفسي في مغامره، لا ده مش عارف ايه، عماله تصبر نفسها بالقصص دي، ولكن هي في الحقيقه خايفه مرعوبه، خايفه من المجهول، مش عارفه ايه اللي هيحصل قدام. المشهد ده بيترجم مشاعرها والتخبط اللي جواها وخوفها وقلقها. عشان كده كان المشهد بتاع الشمعة بقى في السوق كان تقيل. ليه؟ لأنه معبأ، إحنا كمشاهدين محملين لسه بأثر الموقف بتاع الحلقة اللي قبلها، لما انهارت من الخوف والتوتر وإدراكها للموقف الصعب اللي هي فيه.
فكنا احنا داخلين مشهد الشمعة بتاع السوق ده واحنا اصلا محملين اوريدي بمشاعرها من الحلقة اللي قبلها. طيب لما بقى كانت في السوق، هي تاهت في السوق وجو ضلم تاني كالعادة ومفيش كهرباء، مش عارفة الطريق تروح ازاي. بدأ يبان على وشها مشاعر الخوف والقلق، وفجأة out of nowhere ظهر كابتن راي جاي من بعيد وفي ايده الشمعة منورة. مشهد فظيع، مشهد معمول حلو قوي إخراجيا وكمان دراميا. بعد ما بتشوفه بيبان وشها بيبدأ يهدى والقلق بيروح ومشاعر الارتياح بتبقى على وشها. ومشهد جميل جدا، كابتن راي واقف ماسك لها الشمعة منورة في وسط السوق والزحمة، وخلاص بقى الكاميرا بتقف، الزمن بيقف، هي بمشاعرها الطفولية عيلة تايهة. طبعا المشهد ده لمس في تروما الهجر والخذلان من طفولتها لما اتسابت على البحر من مرات أبوها. وظهور كابتن ري كان بالنسبة لها المنقذ، النور اللي في آخر النفق المظلم، بيمدلها إيده كأنه بيقول لها ما تخافيش أنا موجود ومش هسيبك وجاي أنور لك الطريق أو أعوضك عن اللي فات. فده كان جمال المشهد الصراحة. المشهد التاني المفضل عندي هو مش مشهد واحد، هما مشهدين الحقيقة، مشهد حصل في أول المسلسل ومشهد حصل في آخر المسلسل. لما يون سيري كانت ماشية خلاص من الشمال، وقبل ما تمشي كانت بتودعه، وكانت يعني كان في مشهد الوداع ده اللي في بيته هو ما كانش هيوصلها على الحدود، كانت الكتيبة بتاعته هي اللي هتوصلها على الحدود. وبعد أما مشيت شاف الرسالة اللي هي سايباها له في المكتبة بتاعته، سايباله كاتباله كده بالكتب إن هي بتحبه، أو اعترافها بالحب كان مكتوب بالكتب في المكتبة بتاعته. قد إيه بجد المشهد ده جميل. ري جون يوك لما شاف الاعتراف بتاعها حاجة جواه اتحركت، اللي هو لا لا مش هينفع أقعد هنا، مش هينفع أسيبها تمشي ومن غير ما أوصلها بنفسي. بنشوفه في المشهد اللي بعد كده بيروح لها الحدود. مشهد جميل جدا بقى معرفش كان سانسيت ولا سان رايز، معرفش كان غروب ولا شروق، بس كان الإخراج بتاعه كان فيه سيلويت كده رهيب، وبنشوفه بيعدي الحدود وبيلحقها قبل ما تمشي في آخر لحظة، وبيودعها بالقبلة الشهيرة على الحدود. الأحداث بتمشي وبنوصل لآخر الحلقة في المسلسل تقريبا، لو أنا مش فاكرة، لو أنا يعني ما خانتنيش الذاكرة، بنلاقي ري جون يوك سايب ليون سري اعتراف برضو بالكتب في مكتبتها، وبيقول لها برضو إن هو بيحبها. ويون سري لما بتشوف الرسالة دي بتضحك، بيبقى عندها مزيج كده بين مشاعر الحزن والفرح، وبتضحك وبتقول إن الفكرة يعني مش أوريجينال وإن هو أخدها منها. بصراحة الطريقة دي يعني دايما الحاجات دي بتلمسني قوي، يعني إن أنا ما أقولش لحد في وشه كده أنا بحبك وأسيب له كده نوت كده يلاحظها وقت بقى ما يشوفها. حاجة شعرية جدا وبحب الحاجات دي قوي. مشهدي التالت المفضل وهو برضو اتنين، يعني برضو مشهدين بيردوا على بعض. المشهد الأول الرصاصة اللي بياخدها ري بدل يونسي ري لما كانت بتهرب في محاولتها التانية، اتعرضت للخطر كالعادة، وكالعادة بيظهر وبينقذها، بياخد الرصاصة بدلها. في المشهد ده بنشوف تطور تاني أو تيرنينج بوينت تانية لمشاعر يونسي ري تجاه ري. بالفعل هنا بقى شرارة الحب بدأت تتأكد، بدل ما تكمل في طريقها وتمشي بتقرر إن هي هتقعد وهتستنى معاه لحد ما تروح المستشفى تتأكد إن هو كويس، ولغت خطة الهروب بالكامل لحد ما تتأكد إن هو كويس. وده مش من طبيعة يون سيري، يعني هنا اللي قعدها مشاعرها، اللي قعدها حاجة جواها اتحركت ما قدرتش تمشي وتسيبه بعد ما حرفيا ضحى بحياته عشانها أو أخد رصاصة بدلها. طيب لما يون سري بترجع الجنوب وري بيكون هناك عشان بيحميها برضو من الخطر اللي كانت بتتعرض له، بنشوفها بتاخد رصاصة بداله. للمرة الأولى يون سري بتقدم حياتها أو بتقدم حد على نفسها، وبرضو فيها معنى تاني إن هي بترد له حمايته ليها لما كانت في الشمال وبتحميه هي في الجنوب، كأنها بتقول له أنت كمان مهم عندي، وزي ما حميتني في بلدك أنا هحميك في بلدي. بنشوف تطور لمشاعره وبنشوفه بيعيط ودموعه بتنزل لما يون سري بتقع بين إيديه فاقدة الوعي من أثر الرصاصة. ده مش طبيعة كابتن ري إن هو يعيط كده in public يعني، أو يظهر مشاعره بالطريقة دي. وهنا بندرك حجم الحب الكبير المتبادل بين الاتنين دول، وحب حقيقي مبني على أفعال مش بس كلام. يعني بنشوفهم بياخدوا رصاص بدل بعض، يعني عايزين إيه أكتر من كده؟
المشهد الرابع المفضل بالنسبة لي وهو كان في الجنوب لما كانوا الكتيبة بتاعة الجنود في بيت يون سيري، وكمان كان معاهم ري جون يوك، وكانوا محضرين مفاجأة ليون سيري بمناسبة عيد ميلادها. بنشوفها داخلة البيت والدنيا هادية، الدنيا ضلمة، مفيش حد هي حست إن مفيش حد في البيت، وبدأت حالة ترقب وقلق إن هم يكونوا مشيوا وسابوها من غير ما يقولوا لها، من غير ما يودعوها. وقبل ما يفتحوا النور وقبل ما يظهروا هم ويفاجئوها فعلا، بنشوف دموعها في عينيها، بنشوف حزن عميق بدأ يبان على وشها، إدراكها بإن هي ترجع تاني لوحدتها، وإدراكها إن غيابهم جاي لا محالة وقد إيه هيأثر عليها. المشهد ده بصراحة وجع لي قلبي، حسسني بحجم الوجع العميق اللي جوه يون سيري من تروما الهجر والخذلان اللي عندها من طفولتها. قد إيه عيطت من الحزن والفرحة في نفس الوقت، يعني نزلت الشارع تعيط، ما قدرتش تواجههم بمشاعرها، نزلت أول لما شافتهم نزلت جري الشارع تعيط. من ناحية زعلانة إن هما هيمشوا لا محالة، هما مش قاعدين معاها طول الوقت، هما هيجي يوم وفعلا يمشوا. ومن ناحية تانية قد إيه مبسوطة إن هما، مبسوطة بالمفاجأة، مبسوطة بمشاعر الحب اللي هي لمستها منهم، مش متعودة عليها، ما حدش بيعملها بالطريقة دي قبل كده. وقد ايه ناس مش أهلها أو مفيش أي صلة قرابة بينهم بقوا عيلتها، وبقى بينهم مشاعر دافية ومشاعر بدفى العيلة ده بقى موجود بينها وبين ناس أصلا مش من عيلتها. كمان وصلني قوي إحساسها بإنه يعني وحدتها انتهت، أو هي خلاص ما بقتش وحيدة anymore، يعني إحساسها بالفرح والعوض والراحة بعد سنين من الوحدة والخذلان وصلني جدا وأثر فيا جدا الصراحة، فصعبت عليا قوي، حسيت بمشاعرها كأننا في مكانها. المشهد الخامس والأخير عشان ما أطولش أكتر من كده، وهو مشهد وداعهم على الحدود. في المشهد ده يا جماعة أيقوني، حرفيا أيقوني، أنا سبته للآخر عشان هو يعتبر يعني من أهم وأحلى المشاهد في الدراما الكورية بشكل عام، يعني مش في المسلسل ده بس. بنشوف راي خلاص ماشي على الحدود، ويون سري كانت وقتها كانت في المستشفى لأنها كانت تعبانة، ولما بتعرف إن هم خلاص مشيوا، بتقرر إن هي تروح بسرعة على الحدود عشان تلحقهم، وفعلا بتلحقهم. بنشوفها نازلة المشهد ده بقى اتعمل إخراجيا حلو جدا، زاوية الكاميرا كده من فوق بالدرون، بنشوف يون سري نازلة من عربيتها وبتجري، بتجري عشان يسمعوها، وبتنده بصوت عالي عليهم. وبنشوف ري لما بيسمع صوتها بيتضير وبيقول لها ما تجريش، استني انت تعبانة، بيبقى قلقان قوي عليها ان هي بتجري وهي اصلا تعبانة. منظرها وهي بتجري وبتعيط بجد يوجع القلب كده. لما بيشوفها كده ما بتقف ما بتبطلش جري، بيقرر يروح لها، بيزق العسكري اللي ماسكه وبيعدي الحدود، وبتبدأ بقى مسدسات تترفع. مشهد انتنس جدا، بيجري عليها بيحضنها، كادر الأيقوني اللي احنا كلنا عارفينه، بيحضنها وبيعيطوا هما الاتنين، وهي بتفضل تقول له هيسجنوك، هيحبسوك، هيعملوا فيك ايه، قلقانة عليه، خايفة عليه، وبتقول له أنا السبب، أنا اللي عملت كده، أنا دمرت حياتك. بيسكتها يا جماعة. تخيلوا بقى بيبدأ يقول لها إيه، بيقول لها ما تقلقيش أنا هبقى كويس، وحتى لو أنا حتى لو حصل لي حاجة انتي هدية جات لي وأنا مش ندمان على أي حاجة، وأنا ممتن جدا لكل اللي حصل، وما تقلقيش وخلي بالك من نفسك، ويعني أنا هبقى كويس. يعني مش عارفة أقول إيه بجد يعني رده فظيع، رده أفحمني يعني. قد إيه بيحبها بجد، قد إيه بيحبها، مش لاقي كلام تاني أقوله. وهنا بتسأله يون سيري سؤال صعب جدا، تقول طب إيه يعني أنا كده خلاص، يعني كده ده مش هشوفك تاني للأبد، طب أنا هعمل إيه، هعيش إزاي من غيرك، هعمل إيه لما توحشني. ما ردش، يعني ما فيش كلام يتقال، ما فيش بقى هنا رد مناسب، رد المناسب هنا هو دموع ري بيعيط واحنا كمان بنعيط، ما فيش حاجة تتقال. في الآخر بيقول لها استنيني واصبري واستني وصلي وادعي، وإنه بيحبها، يعني خلاص ما فيش حاجة تانية تقوله، بيقول لها بيحب، قال لها سرني، قالت له سرني، وانتهى المشهد، ووشنا كله دموع حرفيا، بيسيبها وبيمشي. والمشهد ده يعني يا جماعة أنا قعدت بعده بعد ما خلص بقى لحظة كده وقف فيها الزمن، اللي هو بس كده خلاص، ده المشهد انتهى، اتقفل قفلة حزينة جدا،
ولحظة صمت. يعني بجد كان في الآخر كده لحظة صمت. ده المشهد الخامس اللي عجبني، أو يعني مشهدي المفضل على الإطلاق. وهكلمكم عن النهاية، لأن بعد كده بيحصل حاجات حلوة. النهاية حلوة، عايزة أطمنكم النهاية حلوة. هكلمكم عن النهاية بس في آخر الحلقة، عشان لسه عايزة أتكلم على كذا حاجة. فتعالوا أقول لكم، تعالوا نخش على الفقرة التانية بقى، وهي النقطة حيرتني جدا، أو أنا فكرت فيها كتير بعد المسلسل ده. زي ما كلنا عارفين، أو يعني زي ما اللي شافوا المسلسل عارفين، إن البطلين بتوعنا اتقابلوا أصلا اوريدي في سويسرا قبل كده، قبل حتى ما يون سيري تروح الشمال تقع هناك. هو الكاتبة كانت تقصد إيه؟ يعني كانت قصدها إن الاتنين دول أصلا قصة حبهم مقدرة، وإن هي يعني هتحصل وكانت مرسومة من زمان، ولا إحنا هنا بنحكي قصة حب مستحيلة، قصة حب بين اتنين من بلدين مختلفين بينهم حروب، مستحيل يعرفوا يعيشوا مع بعض لا هنا ولا هنا. ده اللي حيرني، وده اللي يعني خلاني لحظة كده قعدت أفكر كده شوية. طب هي ليه أصلا جابت الحتة بتاع سويسرا، أو ليه أصلا دخلت الخط بتاع القدر ده في الموضوع؟ يعني كان ممكن أصلا من الأول ما تجيبش سيرة خالص سويسرا، ولا إن هم اتقابلوا في سويسرا، وإن هي عادي يعني كانت عايشة طول حياتها في الجنوب وهو كان بيدرس في سويسرا وما اتقابلوش. فأنا الحتة دي حيرتني جدا. ولكن أنا أعتقد إن الكاتبة كانت ميالة لفكرة إن هي تحكي حدوتة بلايرز أعمق من إن هي بس قصة حب مستحيلة. إن هي مش بس مستحيلة، كمان مقدرة، أو مقدر ليها meant to be، يعني مقدر ليها تحصل، وحصلت بأكتر طريقة مش متوقعة ومش مرسومة ومش يعني مش في خيال أي حد. بس للأمانة أنا عجبني كل ما يخص سويسرا، وكل التعقيد اللي حصل هناك، وإن هو يشوفها مرتين وينقذها من محاولة انتحار مرتين، مرة بطريقة مباشرة ومرة بطريقة غير مباشرة. الطريقة المباشرة لما شافها تنط من على الجسر، وحس إن في حاجة غلط، واحدة بتعيط وواقفة على الجسر يعني شكلها هتنتحر، فقرر إن هو يقتحم عليها اللحظة دي ويطلب منها تصورهم. والمحاولة التانية لما كان بيعزف على البيانو وهي سمعاه بس مش شايفاه، ويعني المعزوفة اللي عزفها أثرت فيها بشكل أو بآخر، خلتها تتراجع عن القرار الانتحار. المحاولتين دول بصراحة الكاتبة رسمتهم بطريقة ساحرة جدا، بطريقة يعني كده حالمة شاعرية، صحيح مش واقعية بس عجبتني، يعني مش هقدر أنكر يعني أثرت فيا. حدوتة إنه أنقذها من الانتحار مرتين، وإن هي الوحيدة اللي تسمع المعزوفة اللي عزفها في رثاء أخوه وتكون سبب في إنها تتراجع عن محاولة انتحارها التانية، عجبتني جدا. وأكتر حاجة عجبتني كمان لحظة إدراكها إن المعزوفة بتاعته دي، المعزوفة اللي هي سمعتها من سنين وطول الوقت كانت بتدور على صاحبها، لقت الشخص ده في أكتر مكان مش متوقع. وكانت لحظة مؤثرة جدا. كمان لحظة إدراكه إن هي دي البنت اللي شافها بتعيط وكانت هتنط من على الجسر وقال لها تصوره، وكمان لما سمع التسجيل بتاعها في مكتبها، كانت لحظة مؤثرة جدا برضو. اللحظتين دول كانت رسالة، كأنها رسالة كده من الكون إنه انتوا الاتنين مقدر ليكوا تكونوا لبعض، وتأكيد على إن حبهم ولقائهم في الشمال ما كانش سواء في سويسرا أو في الشمال ما كانش صدفة، وإن دي كلها لعبة القدر. بصراحة يعني ملعوبة، اتعملت حلو من الكاتبة. صحيح إن هي يعني مش واقعية، بس اتعملت حلو وعجبتني الصراحة. وكل مشاهد سويسرا وكل ما يخص سويسرا كان ساحر وكان جميل دراميا وإخراجيا. طيب دلوقتي عايزة أكلمكم في حاجة مهمة جدا، وعامل أساسي بصراحة يعني زاد من متعة المسلسل ده، وهو الموسيقى. كل الساوند تراك بتاعة المسلسل رائعة. الأوريجينال ساوند تراك كانت رهيبة. في مشاهد معينة بنفتكرها لما نسمع أغنية. من أكتر الأغاني اللي حبيتها، ومش أنا بس اللي حبيتها الصراحة، كمان هيون بين وسوني جين حبوها وشغلوها في فرحهم، وهي أغنية هيرايا ماجين. وأنا هقول لكم أربعة أو ثلاثة دلوقتي، أنا مش فاكرة الصراحة، بس هقول لكم ثلاثة دلوقتي اللي أنا فاكراهم، وهحط لكم بلاي ليست كده فيها كل القسط بتاع المسلسل وكل الأغاني بسمعوها. هحطها لكم هتلاقوا اللينك تحت الحلقة على طول. أغنية But It's Destiny، وأغنية Flower،
وكمان فوتو اوف ماي مايند. دول ماي توب 3. وكمان في واحدة كمان بس أنا مش فاكرة اسمها خالص خالص خالص، كانت مميزة قوي للمسلسل ده، ودايما لما بسمعها بفتكر المسلسل بجد. كان اسمها هيل اوف حاجة كده، هتلاقوها في البلاي ليست. طيب حاجة كمان كنت عايزة أتكلم عليها وهي الإخراج. الإخراج يا جماعة كان ذكي جدا بطريقة يعني مش طبيعية. كل المشاهد متصورة بشكل سينماتيك، خصوصا اللقطات اللي فيها مناظر طبيعية أو طبيعة، سواء في الجنوب في الشمال. كمان في تفاصيل صغيرة بقى زي زوايا الكاميرا في لحظات الصمت، أو حركة الكاميرا البطيئة لما يكون مشهد كده عاطفي. ده كله خلى التجربة يعني بصرية ووجدانية أكتر. في مشاهد كده أنا فاكراها من جمال الإخراج، بس يعني هذكر لكم مشهد، هديكم مثال كده. مشهد المخيم لما القطر عطل، كانوا مسافرين رايحين يعملوا لها باسبور مضروب، فكانوا راكبين قطر والقطر عطل، فاضطروا يقعدوا كده، ينزلوا من القطر يخيموا في زي حقل كده لحد ما يصلحوا القطر. جه الليل عليهم والمخيم كله الناس كلها ولعت نار. المشهد ده كان معتمد كله على إضاءة النار، ده خلق كده إحساس بالدفى والراحة وسط الأجواء الباردة. كمان المخرج في الأول كان واخد كادرات كده واسعة، ومبين المساحة الحقل كله أو المخيم كله. بعدين بدأ يقرب بحركة الكاميرا لحد ما قرب من وشهم، في إشارة إنهم بدأوا يقربوا من بعض وجدانيا وعاطفيا. وعايزة أقول لكم إن المشهد ده على فكرة تيرنينج بوينت للاتنين، يعني زي ده كان الشرارة الأولى اللي بدأوا يحسوا إنه في حاجة، إنه في مشاعر بدأت تتحرك، سواء من ناحية يون سيري أو من ناحية ري جون يوك. ده بالنسبة للمشهد ده بحبه برضو، وده بجد أنا فاكراه بتفاصيله بس بسبب الإخراج، لأن إخراجه كان جميل جدا. كل مشاهد سويسرا طبعا ما تتنسيش بجد. المنظر الطبيعة، كل طبيعة سويسرا أصلا، الخضار، الجبل، الجسر، البحيرة. المشهد لما كان بيعزف عند البحيرة كله كده من أوله لآخره، إخراجيا كان ولا غلطة، كان معمول بإتقان شديد. كان في مشاهد كتير من الدرون، يعني مشاهد كده من فوق، وكادرات واسعة، لونج تيكس معتمدة طبعا على جمال المكان. كل ده كان متعمد عشان يربط لك المكان بمشاعر الراحة والسلام والحرية. مشهد البيانو بالذات لما كان الكاميرا كانت ثابتة كده عند ري جونيوك من ظهره كده وهو بيعزف، وفي نفس الوقت كانت حركة الكاميرا بطيئة جدا عند يون سيري في نفس اللحظة، يعني في نفس اللحظة اللي كان بيعزف فيها وهي سامعة العزف. هي كانت على المركب، كانت رايحة تنتحر، وهو كان قاعد بيعزف في رثاء أخوه. المشهد ده وحركة الكاميرا هنا وهنا خلقت حوار كده بين الشخصيتين دول، حوار مش موجود أصلا، هما لا شايفين بعض ولا بيتكلموا أصلا، بس هنا المخرج هو اللي كان بيتكلم، المخرج هو اللي عامل الحوار. بجد مشهد أنا فاكراه من الذاكرة، يعني أنا فاكراه من الذاكرة بجد من جماله، مش قادرة أنساه. حاجة تانية برضو تخص الإخراج وهي مشاهد الأكشن مع إنه ما كانش كتير بس ما كانش متكروت، يعني كان معمول حلو، خصوصا إنه كان فيه لقطات كتير سريعة، إضاءة مظلمة وزوايا ضيقة، كلها كانت تحديات بالنسبة للمخرج وعملها حلو الصراحة، يعني خدت حقها ما اتكروتتش. حاجة أخيرة مش أخيرة قوي، قبل الأخيرة عايزة أتكلم فيها، أمنشنها على السريع، وهي كان في المسلسل ده كاميوز كده كانت لطيفة جدا. كان عندنا ضيوف شرف جم كده عملوا ريفريشنج في الحلقات الأخيرة ولعبوا على النوستالجيا عند المشاهدين. كان في ظهور مميز جدا لكيم سو هيون بشخصية عملها في فيلم اسمه سيكريتلي جريتلي. كان عامل شخصية جاسوس فاشل وهو ظهر بشخصية دي، ظهر في مشهد مع كتيبة الجنود لما راحوا الجنوب، وانعكس على حالهم لما كانوا مش عارفين، كانوا يعني شبه تايهين ومش عارفين يعملوا حاجة، والبلد كلها غريبة عليهم. المشهد ده ضحكني جدا، رغم ان انا اصلا معرفش الفيلم ولا شفته قبل كده، بس ضحكت بجد على شخصية كيم سو هيون. كمان ظهرت ممثلة مش فاكرة اسمها ومش عارفة اسمها في الحقيقة، هي ظهرت بشخصيتها الحقيقية، ظهرت كممثلة أنا عارفاها من مسلسل وينتر سوناتا. لو فاكرين وينتر سوناتا كان بيجي زمان قوي على التلفزيون المصري عادي واحنا في ابتدائي كده ولا حاجة. ظهورها في المسلسل كانت يون سيري كانت وعدت الجندي اللي بيحب الكي دراما انه لو جه كوريا الجنوبية هتخليه يقابل الممثلة دي لانه هو بيحبها.
وفعلا عملت كده، ودخلتها على المسلسل اللي كانت لطيفة جدا وريفريشنج زي ما قلت لكم، وادتني كده ذا باور اوف ذا ستوري، يعني كانت لطيفة. طيب دلوقتي عايزة أروح للنهاية أو أروح للحلقة الأخيرة. حاجة عايزة أتكلم فيها عجبتني جدا، مش عارفة أقول إيه، يعني ملهمة جدا. بعد مشهد الوداع على الحدود وكل واحد خلاص راح لبلده، وإحنا منعرفش الله أعلم هيتقابلوا ولا مش هيتقابلوا، ولا خلاص دي نهاية حكايتهم، ما إحنا كمشاهدين ما كناش نعرف. يون سيري روحت بيتها، وفجأة بيجيلها رسالة من ري جونج يوك. بنعرف إن ري جون يوك سجل لها رسائل كتير جدا، يعني تكفي سنة كاملة. تخيلوا، سجل لها رسائل سنة كاملة قبل ما يمشي، رسائل بتجيلها بشكل تلقائي بدون أي تدخل منه. طيب الرسائل دي بتقول إيه؟ الرسائل بيونسها، بيفكرها تاكل، بيفكرها تختلط مع الناس وما تنعزلش وما تقعدش لوحدها، تتعامل مع الناس تشاركهم، بيفكرها ان هي مش لوحدها وانه بيحبها. حاجه والله يعني حاجه تقطيع شرايين، انا مش عارفه ليه بيعملوا فينا كده، يعني بيخلوا الواحد يعني طموحه مش عارفه يروح فين بعد كده. قد ايه شخصيه ري جون يوك دي شخصيه كيرنج جدا، عارف اللي هتمر بايه لما يمشي، ويعني بيعمل كل اللي عليه بزياده. يعني في حد بيعمل كده، يعني انا مشيت وغصب عني، بس انا مش هكتفي بكده، انا هسيب لك رسائل تونسك، تديكي امل، تخفف عنك وحدتك، تطبطب عليكي، لحد بقى ما اشوف انا هشوفك ازاي ولا ايه اللي هيحصل. مش عارف ايه اللي هيحصل، بس انا مش هسيبك، على الاقل هفضل جنبك شويه لحد ما تتعودي على عدم وجودي، على حد ما تعدي الفتره الحرجه دي. والله انا طول الوقت كنت خايفه من اللحظه اللي هتيجي وتخلص فيها الرسائل، يعني احنا كمشاهدين كنا في لحظه فراقهم على الحدود مش عارفين ايه اللي هيحصل بعد كده، فلحظه برضو فراق الرسائل دي كانت، يعني انا عارفه انها تخلص اكيد، مش الرسائل دي مش هتفضل تيجي فور ايفر، فهتخلص. فكنت قلقانه من اللحظه اللي مش هنسمع فيها رسائل ري جون يوك تاني. بعد كده الكاتبة طبعا يا هنش عليها، الكاتبة ولا المخرج ما هنش عليهم يزعلونا ولا يسيبونا زعلانين. بنعرف بعد كده ان هم بيتقابلوا في سويسرا وبيتفقوا على ان هم يقضوا مع بعض اسبوعين كل سنة. اسبوعين ايه يا جماعة؟ ايه ده؟ ازاي حضرتك دي النتيجة النهائية؟ ازاي؟ انا بصراحة معترضة على الاسبوعين، يعني ايه اسبوعين؟ يعني حاسة انه شوية قوي، يعني اسبوعين في 365 يوم ليه؟ اسبوعين بس في السنة. بس برضه هارجع وأقول إنه أصلًا هُم ما كانش المفروض يبقوا مع بعض، وإن النهاية دي لو مش مرضية كفاية، بس هي ما فيش نهاية أحسن منها. الكاتبة يعني كتّر خيرها، الكاتبة والمخرج كتّر خيرهم إنهم ادونا المشاهد الأخيرة دي. بصراحة الحلقة الأخيرة كانت طويلة جدًا، أنا ما كنتش عايزاها تخلص، يعني فضلت قاعدة مستنية يمكن يطلع مشهد إضافي والّا حاجة بعد ما التتر يطلع، بس خلاص كان كده ده النهاية. الكاتبة سابتنا كده بابتسامة عريضة على وشنا. بصراحة كانت نهاية يعني more than perfect، يعني ما كانتش هتبقى أحسن من كده. مشهد يون سري وهي في الكوخ اللي بيطل على جبال سويسرا والخضار والبحيرة، مشهد يعني يخطف الأنفاس، يعني الألوان حتى لبسهم، تسريحة شعر كابتن راي أخيرا غير تسريحة شعره، وحتى لبسه يعني شفناه لابس كاجوال، وده يعني كانت أول مرة تقريبا يلبس لبس مش فورمال، طول المسلسل كان لابس يا لبس عسكري يا بدلة. فكل تفصيلة كانت بتعبر كده عن الهدوء والراحة والسلام والسكينة، وأخيرا يعني وصلوا للحتة يقدروا يعيشوا فيها طبيعيين أو يعيشوا فيها كقابل طبيعي. وبكده أكون قلت كل اللي في نفسي عن المسلسل. خلص كلامنا عن الحب اللي وقع فجأة. أتمنى الحلقة تعجبكم وتكونوا اتبسطتوا معايا واستمتعتوا بوقتكم. قولوا رأيكم، ومستنياكم الأسبوع الجاي مع حلقة جديدة ومسلسل جديد وقصص حب جديدة. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة. يا رب تكونوا استمتعتوا بوقتكم واتبسطتوا معايا. شكرا من قلبي لكل حد بيسيب لايك أو كومنت، دعمكم بيفرق جدا. وما تنسوش تتابعوا زكاة توك على كل منصات البودكاست، أبل بودكاست وسبوتيفاي، وكمان على انستجرام ويوتيوب عشان توصلكم الحلقات الجديدة أول بأول. ولو الحلقة عجبتكم شاركوها مع أصحابكم اللي بيحبوا الكي دراما. أشوفكم على خير الحلقة الجاية، وباي باي.